وأحاديث الحبيب الأعظم في الذكر أيضا كثيرة جدا، منها ما ذكرته الآن عن سيدنا علي الله يرضى عنه، أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يذكر الله تعالى على كل حال وفي كل أحيانه صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وفي الأحاديث التي أرويها، وهذه الأحاديث كلها إما صحيحة أو في درجة الحسن، قال عليه الصلاة والسلام: من صلى الفجر في جماعة ثم قعد يذكر الله تعالى حتى تطلع الشمس، في رواية حسنا، ثم صلى ركعتين كان له كأجر حجة وعمرة تامة تامة تامة. وجاء في صحيح ابن خزيمة وصحيح ابن حبان أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا صلى الفجر بقي على هيئة التشهد يذكر الله تعالى حتى تطلع الشمس حسنا، ما يوقف، بقي على هيئة التشهد يذكر الله حتى تطلع الشمس حسنا عليه الصلاة والسلام. والأحاديث أيضا كثيرة، ولكن أولا ما هو الذكر وكيف سنذكر؟ الآيات الكريمة بيّنت لنا أولا المذكور هو الله. قال الله تعالى: واذكر ربك في نفسك. هون الآية تبين لنا المذكور وتبين لنا أداة الذكر. واذكر ربك، مين ربك؟ الله. في نفسك، المفسرون قالوا أي في قلبك. وفي آية أخرى قال الله تعالى: واذكر اسم ربك، لأنه بعضهم شو بيقول؟ أخي اسم الله يلي لازم نذكره هو الحي، بيجتمعوا مع بعض: حي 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 حي. وغيره بيقول هو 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 هو. الله عز وجل أو النبي عليه الصلاة والسلام قال، عفوا الله تبارك وتعالى قال: واذكر اسم ربك. ما هو اسم ربك؟ الله، هو اسم الذات العلية، والبقايا كلها اسمها أسماء الله الحسنى. أما اسم الذات فهو الله. الله، والله عم يقول لك: واذكر اسم ربك. اسم ربك الله. طيب وين بدك تذكره؟ قال: في نفسك، واذكر ربك في نفسك. وقال تبارك وتعالى: ألا بذكر الله تطمئن الألسن القلوب. ألا بذكر الله تطمئن القلوب، مما يدل على أن أداة الذكر القلب. وقال سبحانه وتعالى عن تاركي الذكر أو المقصرين بالذكر: فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله، أي من ترك ذكر الله. ووصف المنافقين، لم ينف عنهم صفة الذكر، لا، بل أثبتها لهم، ولكن قال: ولا يذكرون الله إلا قليلا. فالمنافقون يذكرون الله لكن ذكرهم لله قليل، أما المؤمنون يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. الأمور واضحة لهم.